لا يوجد أي مبرر للحديث عن وحدة إثنية لدى اليهود المعاصرين أو عن عرق يهودي، تماما مثلما لا يمكن الحديث عن وحدة إثنية لدى المسيحيين والمسلمين. ملخص كتاب اختراع الشعب اليهودي، تأليف شلومو ساند، بصوت عبد الكامل الخلايلة. لم يترك الصهاينة سبيلا إلا وسلكوه في محاولتهم لتشريع استيطانهم في فلسطين المحتلة، فاستغلوا الروايات والأساطير الدينية ونسجوها بما يناسب مزاجهم ومشروعهم الاستيطاني، وحاولوا تزييف الحقائق والتاريخ وتكذيب الكشوفات الأثرية لإثبات ما لا يمكن إثباته، وإقناع العالم بوجود شعب يهودي واحد ومتجانس. هذا الكتاب هو الوثيقة الصارخة في وجه هذه الأكاذيب الكثيرة التي صاغتها الصهيونية. فقد أوضحت دراسات علم الإنسان الأنثروبولوجيا والكشوفات الأثرية المتعددة التي تم اكتشافها في المنطقة كذب الروايات التي دفع بها المؤرخون والمفكرون اليهود في وجه العالم، وأثبتت أن الشعب اليهودي مجرد مجموعة من الأمم المتناثرة التي اختلطت مع غيرها على مر الزمان، وأن الشعب المختار والعودة إلى الديار المقدسة والأرض الموعودة ما هي إلا روايات وأحاديث استغلها مؤرخو الصهيونية ومثقفوها لتحقيق غايتهم السياسية بواسطة العديد من الوسائل التي ثبت بطلانها بالدليل العلمي والقراءة التاريخية المحايدة. لكن وعلى الرغم من كل ذلك، كيف نجحت إسرائيل في إقناع العالم بحقها المزعوم في أرض فلسطين؟ قبل الإجابة على هذا السؤال، لا بد لنا من التعامل مع سؤال آخر، هو ما هي الأصول الحقيقية لليهود المعاصرين؟ الفصل الأول: تغير مفهوم الأمة بتغيير الأزمان وصولا إلى صورته الحالية التي اتضحت مع عصر النهضة الأوروبية. يجدر بكل باحث تاريخي أن يستهل بحثه بتعريف المصطلحات والمفاهيم التي تؤسس لفكرته، وذلك لمساعدته ومساعدة القارئ على الاهتداء إلى النتائج التي يسعى للوصول إليها، خاصة مع اختلاف دلالة المصطلحات باختلاف العصور وظروفها. سنتناول في البداية صحة أو عدم صحة وجود شعب أو أمة يهودية، ومن هنا نبحث في كلمة شعب التي كانت تشير إلى العامة من غير النبلاء والطبقة الحاكمة. وشكل الفلاحون الأميون غالبية هذه العامة في المجتمع الزراعي قبل صعود المجتمع الحديث في أوروبا. أشارت كلمة شعب إلى المجموعات الاجتماعية التي تعيش في مناطق جغرافية محددة، وتتميز بسمات وملامح تعكس قواعد وسلوكيات ثقافية دنيوية مشتركة، مثل لهجات لغوية متقاربة وأطباق مميزة وملابس خاصة وألحان موسيقية شعبية واحدة أو متقاربة وما إلى ذلك. وهذا النوع من الشعوب هو ما أصبح يدل على مفهوم الأمة الذي يشير إلى الشعب بكل مكوناته المشتركة التي تأتي على رأسها المكونات الدينية والثقافية وروابط الدم التي تجمع أبنائه. إلا أن ضبابية المصطلح لا تجعل منه تعريفا علميا دقيقا لهذه المجموعة من النشر، فالروابط التي كانت تجمع المجتمعات الزراعية لم تكن روابط دم وعوامل مشتركة بقدر ما كانت روابط مع القيادة المركزية السياسية والدينية للدولة أو الإمبراطورية التي تسيطر على مناطقهم. في عصر القومية تغيرت مفاهيم تشكيل وصناعة الأمم، وظهرت ركائز جديدة ومتنوعة للأمة، وأصبحت القومية العامل الرئيس في تطوير المزاج الديني الحديث، إذ أصبحت روابط الدم والعرق تجمع الأفراد أكثر مما يجمعها الدين. فباتت القومية أو الأمة الجديدة لا تنظر إلى دين الفرد بقدر ما تهتم بعرقه. وقد أوجد العصر الحديث أدوات جديدة للأمة تمكنها من تخيل الانتماء، من أبرزها الطباعة التي لعبت دورا في توحيد لغات البلدان القومية المعاصرة عبر أدب الرواية والصحف، وكذلك المتاحف والخارطة والوسائل الثقافية الأخرى التي ساعدت في بناء الهوية القومية. وأصبح مواطنو الأمة يرون أنفسهم كأفراد متساوين دون أي تفرقة أو تمييز بينهم لأي سبب كان. وانتقلت الثقافة من كونها حكرا على النخب إلى كونها شعبية بفضل التعليم العام للجميع الذي شمل طبقات المجتمع كافة.
الأمة بحسب المفكر الإيرلندي المختص بأصول القوميات بنديكت أندرسون هي جماعة سياسية متخيلة ومحددة وسيدة، وهذا ما فعله المثقفون بالضبط في عصر القومية، فقد كان لهم الدور الأبرز في نسج وتشكيل الأمم عندما صاغوا لغات جديدة من اللهجات الشعبية والقبلية القديمة، وأعدوا القواميس والمعاجم، وكتبوا الروايات والقصائد التي تخيلوا فيها الأمة وحدودها وتاريخها وأصول أجدادها، بهدف صناعة تاريخ موحد لكل أفراد الأمة. وقد ساعد ازدهار صناعة الكتب بعد اختراع الطباعة في انتشار وتعميم هذه الروايات والأفكار، فاخترع المثقفون قصصا وحكايات شعبية مؤثرة وأبطالا وفلكلورا موحدا قديما لشعوبهم، محاولين إنشاء تاريخ قومي بعيد المدى يمتد إلى بداية الزمن. وهذا ما فعله الصهاينة مع تاريخهم المزعوم في رحلة اختراع ما يسمى الشعب اليهودي. فاليهود المعاصرون هم جماعات تاريخية متفرقة لم تشترك معا بالعرق والمكان والدم، وعليه فإذا لم يكن هناك وجود لأمة يهودية أو شعب يهودي عبر التاريخ وفق التفسير العلمي، فمن أين جاءت أساطيرهم التي يروجون لها؟ الفصل الثاني: أعاد المؤرخون اليهود كتابة تاريخهم دون الاستناد إلى المعايير العلمية في قراءة التاريخ. لم يحاول المؤرخون والمثقفون اليهود النظر إلى تاريخهم وكتابته حتى بداية القرن ال18، حين كتب الباحث اللاهوتي النورماندي جاك باناج تاريخ دين اليهود منذ يسوع المسيحي وحتى الزمن الحاضر. وقد ظل الاعتماد طوال الفترة التي سبقته على كتاب ألفه المؤرخ اليهودي يوسيفوس فلافيوس في نهاية القرن الأول للميلاد. وقد حاول المؤرخون والمثقفون اليهود منذ فلافيوس إعلاء شأن الشعب اليهودي والتأكيد على وحدة نسيجه وأصالة عرقه، إلا أنهم في محاولاتهم هذه لم يتبعوا منهجية علمية ولا مصادر تاريخية موثوقة، فقد اتخذوا الكتاب المقدس الذي يطلق عليه اليهود اسم التناخ مرجعا وحيدا لجميع رواياتهم وقصصهم وادعاءاتهم، وبدأوا بنسج قصص ووعي قومي قائم على معلومات لا تملك أي أصل أو توثيق علمي وتاريخي. إلا أن المؤلفات التاريخية اليهودية واجهت عقبات وحواجز بحثية لا يمكن تجاوزها، وذلك بسبب المعايير العلمية الأكاديمية الصارمة التي أخذت بالانتشار منذ النصف الثاني من القرن العشرين، والتي اعتبرت أن المؤلفات التاريخية اليهودية تستند على منهجية ساقطة بسبب اعتمادها على مصدر وحيد لرواياتها هو كتاب التناخ اليهودي. ولكن هذه الحواجز لم تقف عائقا أمام محاولات التأريخ للشعب اليهودي، ولعل من أبرزها تلك التي ظهرت في كتب ومؤلفات المؤرخ بنسيون دينور الذي يعتبر واضع اللبنات لأسس بناء القومية اليهودية. فقد بدأ مشروعه بإطلاق كتابه الأول تاريخ إسرائيل عام 1918، والذي كان الجزء الأول ضمن مشروعه الذي يهدف إلى صياغة رواية متسلسلة لتاريخ اليهود، واستكمله بكتاب إسرائيل في المنفى الذي صار بمثابة الرواية الرسمية والمقدسة التي تجمع كل الماضي اليهودي. ويعد من يحاول الجنوح عما جاء فيه ذا سلوك غريب ومعاد لليهود. مع بنسيون صارت قصص الماضي اليهودي مجموعة في توثيق علمي موضوعي ومنهجي بالنسبة لليهود، بعد أن كانت مجرد قصص في كتب المؤرخين. اقتباس: انخرط التناخ كممثل رئيس في مسرحية صيرورة القومية اليهودية الحديثة، وعندئذ نقل من رف الكتب اللاهوتية إلى رف الكتب التاريخية. الفصل الثالث: حاول المؤرخون القوميون اليهود تطويع الاكتشافات الأثرية لتأكيد الرواية التاريخية في كتابهم المقدس. لاستكمال عملية التحوير للتاريخ اليهودي والمناطق التي وصفها كتابهم المقدس والمتمثلة في رحلات موسى وإبراهيم وإسحاق ويعقوب عليهم السلام،
حاولت هيئة أركان الجيش الإسرائيلي العامة تطويع الاكتشافات الأثرية التي عثر عليها علماء الآثار بعد عمليات تنقيب واسعة أجروها في القرن العشرين في الأراضي الفلسطينية التي استوطنوها لتأكيد الرواية التاريخية التي جاء بها التناخ، إلا أن ما اكتشفوه بعد ذلك صار مصدر قلق وتوجس لهم، فقد بدأت الكشوفات الأثرية تتعارض مع ما ورد في التناخ كقصة الخروج من مصر. فبحسب روايات التناخ قاد موسى العبيد المحررين من مصر وتاهوا 40 سنة في الصحراء، وكانت أعدادهم تصل إلى 600 ألف محارب وفق النص الديني اليهودي، بمعنى أن العدد الكلي مع الأطفال والنساء يصل إلى 3 ملايين نسمة. إلا أن الكشوفات الأثرية لم تثبت شيئا منه، ولا يمكن لهذا العدد الكبير من الناس أن يتوه كل هذه المدة في الصحراء طيلة هذه السنوات، كما أنه من غير المعقول ألا يتركوا وراءهم أي بقايا أثرية معينة. بعبارة أخرى، لم تكتشف أي بقايا أو مخلفات أثرية لهذه المجموعات الضخمة في صحراء سيناء. كما أن المملكة المصرية القوية التي سادت في ذلك الوقت كانت قد اعتادت على ذكر وتوثيق كل حدث بدقة متناهية، إلا أننا لا نجد في سجلاتها أي ذكر أو إشارة لبني إسرائيل الذين عاشوا فيها وثاروا عليها. وأهم القصص التي ثبت كذبها قصة المملكة القومية الموحدة بقيادة داود وسليمان، والعصر الذهبي الذي عاشه على أرض فلسطين. فالنصوص التناخية تحكي بفخر عن عظمة هذه المملكة، إلا أن عمليات الحفر حول المسجد الأقصى في سبعينيات القرن العشرين لم تشر إلى وجود مملكة عظيمة في القرن العاشر قبل الميلاد وقت ظهور هذه المملكة حسب تقديرات التناخ. ولم تكن هناك أسوار أو قصور فخمة، حتى إن الأواني الخزفية التي تم اكتشافها كانت قليلة وبسيطة، مما يشير إلى أنه إذا كان قد وجد كيان سياسي في هذه الفترة لم يكن سوى مملكة قبلية صغيرة. الفصل الرابع. هدم المؤرخون اليهود آراءهم القديمة حول المنفى اليهودي بعد أن فشلوا في إثباته علمياً. بعد أن ثبت بطلان الروايات التاريخية للنفي اليهودي، قام المفكرون الصهاينة بعملية تشبه هدم التقاليد اليهودية القديمة، حين قاموا بتقليص حقبة المنفى بعد الخراب الثاني للهيكل، وذلك لجعل فكرة العودة إلى فلسطين واستيطانها مستساغة، على اعتبار أن اليهود لم يبتعدوا عنها كثيرا، إضافة إلى الابتعاد عن الروايات التاريخية القديمة التي لا يمكن تثبيتها بالمنهجية الجديدة لعلم التاريخ، إذ كان اليهود يسوقون لفكرة نفيهم على يد الإمبراطورية الرومانية من مملكة يهوذا في القرن الأول الميلادي وفيما يسمى بالخراب الثاني للهيكل. ولكن جاءت الأبحاث التاريخية لتثبت عدم منطقية هذا النفي الذي لم يرد في المصادر الرومانية القديمة. وردا على هذا الثبت التاريخي، أعلن المؤرخ بنسيون دينور في كتابه إسرائيل في المنفى أن فترة إسرائيل في المنفى تبدأ من أيام احتلال أرض إسرائيل على أيدي العرب المسلمين فترة فتح بيت المقدس، وليس قبل ذلك، لأنها الفترة التي كفت إسرائيل عن كونها بلدا يحكمها ويعيش فيها اليهود وصودرت فيها أراضي اليهود. إلا أن العرب المسلمين لم يقوموا بنفي اليهود واقتلاعهم من أرضهم، بل إن اليهود هم من تركوا وطنهم طواعية، وهو ما راوغ المؤرخون اليهود في ذكره، واستمروا في القول بأنهم تركوا أرضهم مرغمين، لأن الاعتراف بترك اليهود لوطنهم طواعية سيجعل مطالبتهم بالعودة إليه ضعيفة ولا أساس لها. تقول بعض النصوص الحاخامية إن عملية النفي الوحيدة الأقرب للإثبات تاريخيا والتي تعرض لها اليهود قام بها البابليون أثناء نفي بابل عام 586 قبل الميلاد، حين هزم الملك نبوخذ نصر المصريين وواصل التقدم نحو مدينة أورشليم، فدمر هيكلها وشرد أهلها وسباهم إلى بابل لينهي بذلك ذكر مملكة يهوذا. بعد ذلك غزا الفرس المنطقة وسمحوا لليهود بالعودة إلى أرض فلسطين. إلا أن فكرة المنفى ذاتها لا تلقى قبولا لدى طائفة كبيرة من اليهود تدعى الربانيين،
الذين يعتبرون أن المنفى تجاوز في معناه الوجود المجرد للبشر خارج وطنهم، وصار له مغزى غيبيا يرتبط بخطايا اليهود السابقين وعقاب اليهود من بعدهم بالنفي. لذلك لا يسعى الربانيون إلى العودة إلى وطنهم الذي طردوا منه، فليس لديهم تصور للهجرة الجماعية إلى الأرض المقدسة للعيش فيها، إذ جاء في التلمود البابلي تحريم قاطع للهجرة الجماعية إلى الأرض المقدسة، لأن في ذلك تعجيلا للخلاص واعتراضا على الحكم الإلهي بالنفي. اقتباس: كانت الصهيونية منذ بداية طريقها حركة قومية مركزية إثنية سيجت بشكل محكم الشعب التاريخي الذي اخترعته في خيالها، ورفضت أي دخول مدني اختياري إلى القومية التي شرعت بنسج خيوطها في برنامجها. الفصل الخامس: حاول العلماء اليهود استغلال العلوم الطبيعية لإثبات تميز عرقهم. في أواخر القرن التاسع عشر كان ثيودور هيرتزل المؤسس الأول للصهيونية يستبعد وجود أصل بيولوجي متجانس للشعب اليهودي ويعتبره أمرا غير معقول، فقال بأن الكيان التاريخي للأمة يكفي لأجل وجود دولة لليهود، وأن ليست هناك أمة فيها تجانس عرقي، إلا أن المفكرين والمثقفين اليهود رفضوا هذا الاعتقاد وراحوا ينسجون الروايات عن التسلسل البيولوجي لأجيال الآباء والأمهات عبر التاريخ وحتى الزمن الحاضر، باحثين عن رابطة الدم في الماضي اللانهائي، محاججين بأن مصدر المشاعر القومية لا يتم في تربية الإنسان وإنما في الدم، فاللغة والدين والتاريخ المشترك هي مجرد أوصاف للأمة، بينما ما يميز شخصيتها صيغة تركيبتها العرقية. وقد دافع المفكرون وعلماء الطب والأحياء اليهود عن تميز العرق اليهودي واختلافه عمن سواه، فادعوا بأن اليهود تحولوا إلى وحدة عرقية بالرغم من إدراكهم بأنه لا أعراق نقية بين البشر. وقد حاول هؤلاء العلماء الاعتماد على علم الأحياء ودراسة أشكال اليهود وتمييزهم عن غيرهم من خلال بنيتهم الجسمانية كطول رؤوسهم وتفوقهم العقلي وألوان بشرتهم، إلا أن هذه الادعاءات سرعان ما واجهت نقدا لاذعا وأثبت بطلانها، فاليهودية مارست التهويد في الحقبة الهيلينية والرومانية، ودخل في الديانة الكثير من الشعوب، فلم يعد هناك عرق يهودي أو مظهر يهودي مميز. وأكد الباحث الأمريكي المختص بعلم السكان موريس فيشبرغ في مؤلفه اليهود بحث حول تاريخ العرق والبيئة أن بنية اليهود الجسدية وأصلهم غير متجانس من أي ناحية، بعد أن فحص أشكال وبنية 3000 مهاجر يهودي في نيويورك، وتوصل إلى أنه لا يوجد أي مبرر للحديث عن تجانس لدى اليهود المعاصرين أو عن عرق يهودي. فكرة بارزة من الكتاب: استخدم بن غوريون قصص التناخي كأرضية لخطاب سياسي يومي، وكان تعاطفه مع موسى أو مع يهوشع عميقا وصادقا على ما يبدو، ومثلما كان زعماء الثورة الفرنسية واثقين من أنهم يلعبون دور سيناتورات الرومان في الزمن القديم، كان بن غوريون أيضا ومعه زعماء الثورة الصهيونية الآخرون وكبار العسكريين والمثقفين الرسميين مقتنعين أن مشروعهم التاريخي ما هو إلا بروفا شاملة للاحتلال التناخي للبلاد وإقامة دولة فيها على غرار مملكة داود. الخاتمة: دأب اليهود منذ مطلع القرن الثامن عشر إلى إقناع العالم أجمع بأنهم شعب منفي اقتلع من أرضه بالقوة ويحق له العودة إليها أو الاستيطان فيها، فلم يتركوا طريقا إلا وسلكوه في سبيل تشريع استيطانهم ووجودهم في فلسطين، وقاموا بنسج الروايات والقصص التاريخية التي لا تملك أساسا تاريخيا وغير المثبتة بالمنهجية العلمية، معتمدين وبرغم اكتشاف كذب ادعاءاتهم وتغييرهم المستمر للروايات التي يطلقونها في كتبهم ومجلاتهم، إلا أن انتصارهم في حروبهم اللا أخلاقية مع العرب مهدت لهم الطريق نحو احتلال فلسطين وفرض قانونهم ونظامهم العنصري على شعب بأكمله وأرض لا يملكون الحق فيها. في الحقيقة لم يثبت علميا
ولا بأي شكل أن هناك أمة يهودية ذات رابطة دم واحدة. وقد ثبت أن اليهود الحاليين في فلسطين مجموعة متفرقة الأجناس من أصول ومنابت مختلفة. أما تاريخيا فلم ينجح اليهود طوال وجودهم في فلسطين في إثبات روايات كتابهم المقدس رغم كل الحفريات وعمليات البحث الأثرية التي قاموا بها في المنطقة.